السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. النهاردة حبيت اوريكم بقى العباية بتاعتي بعد ما عملتها. طبعا اللي تابع بتاعي الفيديو بتاعي بتاع فيديو المشتريات بتاع القماشة بتاعت العباية، يعرف النهاردة الفيديو بتاع العباية يعني ايه. العباية هي انا عملتها، انا كنت جايبة قماش من السوق اعمل بيه عباية. كان مكلفني القماش 100 جنيه، ورحت فصلتها كلفتني برضك 100 جنيه. يعني العباية كلها واقفة عليا 200 جنيه. اللي شاف الفيديو بتاعي وسمعني وانا بتكلم، بقول العباية، رحت اشتري عباية لقيتها عاملة 750 و650، غالية جدا جدا وعباية عادية خالص. فانا رحت جايبه قماش ورحت موديها للترزيه وعملتها لي، كلفتني القماشه 100 جنيه والتفصيل 100 جنيه. اهيت العبايه بتاعتي اهيت. بصوا الصدر بتاعها 7 كده، وهوت بزرار اهوت من على الصدر. وبصوا نازله كده هي بزراير كده اهي. هي بكنار كده اهوت من اهوت من على اللي هو المرد كده من على الصدر اهوت. ونازله بقى كده بالزراير. طبعا انا هي عشان سمره مش باينه اكتر، مش عارفه اوريها لكم اكتر. ودوت الكم بتاعها اهوت، وعملته باستك من على من الكم كده اهوت. الاسوره بتاعته استك، دوت اللي هو طالع موضه. الاستك ده اللي هو الفساتين والحاجات دي كلها طالعه موضه بالاستك، والعبايات برده اهوت. ادي العبايه بتاعتي حبايبي اللي انا قلت لكم لما هعملها هوريها لكم اهوت. عبايه العيد بتاعتي، زي ما انتم عارفين انا ما اشتريتش لبس عيد في العيد الصغير، عشان بردك الاسعار وكده والحاجه كانت غاليه جدا. فانا بقى جبت بقى القماشه اهوت على العيد الكبير وفصلتها وجبتها اهيت وحبيت اوريها لكم. وجبت عليها الطرحه ديت اهيت، جبت عليها طرحه بيضه. ديت الطرح اللي هي طالعه موضه اهيت، جايباها ب25 جنيه. حبيت برضك اوريها لكم. انا جبتها بيضه عشان تمشي مع العبايه، ما يبقاش كله اسمر، العبايه تبقى سمراء والطرحه بيضه عليها. طبعا هتبقى جميله جدا، هتنطق العبايه، ما يبقاش كله اسود في اسود. طبعا انا عشان خاطر بيضه او بشرتي بيضه وكده اهوت، فما بيلقش فيا الفواتح. بس انا بقى ايه، جبت طرحه بيضه، هلبس البندانه سمراء والعبايه سمراء والطرحه هتبقى بيضه، فطبعا ايه هتبقى تحفه عليها جميله جدا. والطرح ديت هي اللي طالعه موضه اهيت. انا جايباها ب25 جنيه. وجبت البندانتين دول عليها. انا ممكن ما البسهمش يعني عليه، انا هلبس بندانه سمراء، بس انا عندي البندانه السمراء. بس انا قلت يعني اوريكم البندانتين دول انا جبتهم برضك جايباهم من السوق. طبعا قلت لكم بجيب من البندانات بتاعتي بجيبها من السوق، التلاتة ب10. بس عشان انا جايبه 2 بس فرداني، فالواحده ب5 جنيه من السوق. انا جبت اللون اللي هو الزيتي دوت واللون الرمادي دوت. انا ممكن البس الرمادي ديت عليها على العبايه السمراء والبس الطرحه عليها اهيت. بس ممكن ما تليقش عليها عشان فاتحه. معلش يا حبايبي، التليفون فصل مني، فشحنته بقى وقلت اكمل لكم بقيه العبايه. معلش بقى الاضاءه عشان خاطر بس العبايه سمراء، فمش واضحه. بصوا الطرحه عامله ازاي والبندانات، بس العبايه عشان سمراء. بس هي دي بقى التفصيله بتاعتها اهيت. هي الزراير اهيت بتاعتها. بصوا هي كده فيها زرار كده من فوق، وهي متطعمه كده بزرارين كده. دوت اللي هو عاملهم لي، او الترزيه عاملاهم اهمت. بس كده يا حبايبي، دي كانت العبايه بتاعتي النهارده، وده الكم بتاعها زي ما قلت لكم اللي هو عليه الاستك. عبايه حلوه جدا جدا جدا، وطبيعيه جدا جدا، وما فيهاش اي تكاليف، ما فيهاش تكاليف خالص. عبايه ساده خالص، وفيها زي ما قلت لكم القلاب دوت اللي هو فيها دوت اهوت. والزراير وساده خالص، والكم استك بس من على الكم وخلاص. على كده ما فيش اي لعب فيها ولا اي شغل فيها تاني ولا اي حاجه خالص. والطرحه زي ما قلت لكم اهيت، والبندانات. وجبت كمان اهوت بصوا بقى، وجبت الشبشب ده كمان عليها اهوت. بصوا انا ما بحبش الكعب العالي قوي، وفي نفس الوقت بحب الكعب العالي عشان انا قصيره. بس بصراحه ما يعني
ذوق الشبشب دوت او ستايل الشبشب دوت عجبني جدا جدا، فما لقيتش منه كعب عالي، فلقيت دوت يعني ايه وسط اهوت مش عالي قوي، فجبته بقى اضطريت اجيبه اهوت. وكان عامل 75 جنيه من شارع الاقصر عندنا، او من شارع اسكندريه في المطريه اهوت. بصوا بقى كده يا حبايبي، كده الطقم بتاعي اهوت، العبايه بتاعتي، الطرحه بتاعتي، البندانات، الشبشب بتاعي اهوت اللي انا جايباه دوت انا هخرج بيه على العبايه. بصوا بقى، وجبت ايه تاني؟ وجبت الحلق دوت اهوت. طبعا مش دهب، ده اكسسوارات عاديه اللي هو الدهب الصيني اللي بيقولوا عليه دوت. دوت كان ب35 جنيه اهو. بصوا بردك من شارع الاقصر عندنا في المطريه اهو. بصوا جميل جدا جدا، حلو قوي. مش عارفه مش باين في الكاميرا كويس، هو عباره عن هلال الماظ وطالع منه قلب ونازل على فراشه اهوت، والقلوب من كده نازله منه، جميل جدا، حلو قوي قوي في اللبس اهوت. دوت اللي انا جبته، الاكسسوارات اللي انا جبتها على العبايه. طبعا هلبسها ايه؟ هلبسها يوم الوقفه اهوت. انا بصور معاكم كده يوم الوقفه، طبعا انا هلبسهم بقى. وجبت كمان بصوا الحلق دوت اهيت، حاجات صغيره كده، هو مش واضح، مش عارفه مش واضح ليه اهو. دي عباره عن سمكه زرقاء اهي دوت. انا خارمه ودني خرمين تاني غير الخرم اللي هو بتاع الحلق الكبير اهوت. بصوا دوت فص بردك، فص كده ازرق اهو لو واضح معاكم، بس كده. فهلبسهم كده ورا بعض كده، والحلق الكبير دوت لوحده، ودول في الخرمه خرمين تاني فوقيهم هروح لابساهم عليهم. وبس كده حبايبي، دوت فيديو بتاعي بتاع العبايه اللي الكل منتظره، اللي متابعني ومشترك معايا وعارف موضوع العبايه والقصه بتاعت العبايه اهوت، بتاعت القماشه بتاعت العبايه اللي انا جبتها من سوق الخميس. القماشه زي ما قلت لكم كلفتني 100 جنيه، والتفصيل كلفني 100 جنيه، والعبايه جميله تحفه تحفه عليا، حلوه قوي قوي. الستايل بتاعها نازل صب على طول ساده كده خالص، وعامل لي مرد من النص اللي هو دوت اهوت، كانها مفتوحه بس هي مش مفتوحه، مقفوله. وحاطط لي اللي هو الزينه الزراير ديت اهي، زينه كده، دي شكل روعه روعه روعه. والكم نازل بردك صب واحد كده مره واحده، وبأستك من على الايد. دوت الموضه اللي هي طالعه دلوقتي في حتى في العبايات الفسكوز، والفساتين بتاعت البنات اللي هم بيخرجوا بيها الملونه، والعبايات بردك. بس كده حبايبي. والطرحه بتاعتي اهي ديت اللي انا جبتها ديت زي ما وريتها لكم اهي. ديت طبعا اللي طالعه موضه اللي انا قلت لكم عليها. بصوا هي كبيره قوي وجميله، ديت انا جايباها ب25 جنيه من سوق الخميس عندنا اهي. بصوا الطول بتاعها وعريضه طبعا، بس انا عشان بصور بايد واحده مش عارفه اصور لكم، مش عارفه اوريها لكم يعني كويس اهي كده اهو. والبندانات زي ما انا قلت لكم اهي، انا لسه جايباهم جداد بردك من سوق الخميس عندنا، بس انا عشان شاريه 2 بس الواحده ب5 جنيه، لكن لما بكون شاريه 3 على بعض التلاته ب10. والشبشب بتاعي زي ما قلت لكم اهوت. يا رب ذوقي يكون عجبكم. انا مش بفرجكم على حاجه يعني تقولوا بقى ايه، معلش التعليقات السخيفه ده بتفرجنا على شبشب وعبايه ومش عارفه ايه ده. لا، انا بفرجكم على عبايه اللي انا كنت جايبه القماشه وقلت لكم نوفر مع بعض، لما لقيت الاستغلال بتاع التجار، لما لقيت العبايه عامله 650 و750 ومش حلوه خالص ومش لاقيه مقاسي، وكل ما يتكلموا لي ايه احنا ده ما فيش غير مقاسات ميديا اللي هي رفيعه قوي، رفيعين قوي اللي هي البناتي. طب امال الستات يروحوا فين ما يلبسوش يعني؟ انا جبت القماشه كلفتني 100 جنيه زي ما قلت لكم، وفصلتها كلفتني بردك 100 جنيه، 200 جنيه واقفه عليا العبايه وتحفه تحفه ومقاسي وطولي ومتظبطه عليا بالمسطره. بس كده حبايبي، انا مش عايزه اطول عليكم، فانا حبيت يعني اوريكم الشبشب اللي انا جايباه عليه بردك ثمنه ايه، عشان في المحلات ثمنهم يعني مش قادره اقول لكم الثمن الشبشب عامل ايه. يعني انا رحت اجيب شبشب من المحل لقيته عامل 250 و300 جنيه ومالوش اي لازمه، هو زي دوت بالظبط، ويمكن دوت احلى منه كمان اهوت.
فحبيت بردك اوريكم الشبشب يعني، واوريكم اللي هو سعره كويس بردك في شارع الاقصر، 75 جنيه بشغالي، حلو بردك قوي. والبندانات بردك، البندانه ب 15 جنيه في المحل. انا جايباها من السوق ب 5 جنيه عشان جايبه 2 بس، لكن الثلاثه زي ما قلت لكم الثلاثه ب 10. والطرحه بردك قلت لكم الطرح بردك غاليه جدا في اي مكان، يعني ديت عامله لها 45 و55 في المحلات، انا جايباها من سوق الخميس ب 25 جنيه بس كده يا حبايبي. والحلق بتاعي دوت انا جايباه ب 35 جنيه من المحل بتوع اللي هو الذهب الصيني دوت. والحلقات الصغيره ديت الحلقه باتنين ونص، جايبه اتنين ب5 جنيه بس كده يا حبايبي. دوت الفيديو بتاعي، يا رب يا رب يكون عجبكم وما كنتش طولت عليكم وما كنتش ضايقتكم، وكل سنه وانتم طيبين. وارجو منك لو عجبك الفيديو بتاعي ارجو منك تعملي لي اللايك بتاعك الجميل، عشان اللايك بتاعك هو اللي هيرفع لي الفيديو وهو اللي هيشهره. ولو ما اشتركتيش معايا وعجبك ادائي في الكلام وفي الفيديو يعني، اشتركي معايا عشان يوصلك مني كل جديد. واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وكل سنه وانتم طيبين. في فيديو جديد، مع السلامه.